يا سيدي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عسلامة توانسة كل. الحمد لله رب العالمين. ديما برضاية الله ورضاية الوالدين، ولا رضا الله إلا برضاية الوالدين. رجعنا البارح، معناتها الليل البارح نهار الجمعة le 21 اوت، اليوم samedi 22 août، c'est reparti باش نرجعو نخدمو رواحنا. وقت ال bronzage ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، تفرج المريول وكل، حتى made in Tunisia. اللي يحب يتبرنزا يمشي لتونس، يبدل الجو، يشيخ et cetera ويتفرهد ويعمل جو ويروح في فورما. باش نرجعو نخدمو رواحنا. اليوم عندي ماتش تاع Lens، رجعت البطولة تاع فرنسا في stade Bollaert، وغدوة عندي ماتش نتاع LOSC في stade Décathlon Arena في ليل، في Neuf d'Ascq précisément. بربي petite précision juste، يسالوا فيها عباد شنو تخدم. راني عندي depuis 2002 24 نخدم في sécurité، وعندي من depuis janvier 2024 حليت شركة نتاع sécurité خاصة بي انا. donc عندي عامين ونص توا عندي société privée de sécurité، من غير ما نعطي اسمها، خاطر نخدم في توانسة معايا ونخدم برشا فرنسيس وكل شيء en CDI. معناتها تو كيما تو ال week-end عندنا ماتشات تاع كورة سبت وحد، وكل سمان عندي برشا des contrats un peu partout. حبيت نقول لكم راهي ال page هذه ال but نتاعها باش تلموا التوانسة كل في ليل، في فرنسا و ailleurs un peu partout dans le monde، في اوروبا وخاصة في nord de la France و Belgique، فهمت؟ معناتها الهدف تاع ال page باش تلموا التوانسة. اللي يحب يكلمني على ال plus 06 50 93 24 08، 06 50 93 24 8 24 08. خوكم وسيم بن سليمان، نجيكم ونتفاهموا ونعملوا برنامجنا ونشيخوكم، وان شاء الله رجعنا بقوة في فورمه. وتحيا تونس ويحيا توانسة كل في العالم الكل، وديما ملمومين وديما مع تونس، ونحبوا تونس ونعملوا publicité لتونس، ونحبوا تونس ترجع اقوى واقوى واقوى. Vive la Tunisie، vive les vacances en Tunisie، vive les Tunisiens réunis. السلام عليكم ورحمة الله.